بلا زحمة، هذا رقم مصطفى الحجي؟ اي نعم، كم استوديو، تفضلي، كم استوديو، سيدات سادتي، اتصال السيد عامود بن ابي كيبل. منو جنابك؟ أنا اسمي نغم. نغم، نعم نغم. نعم. يلا نغم فؤاد، الله يرحمه الفؤاد سالم، نغم، نعم نعم. والديك. مين انتي؟ أنا من بغداد، عطيفية. عطيفية، يا محله؟ والله سكنت شقق، بس لا تستلمني وتغلط علي. لا، اني ايش قالوا لك؟ انا اغلط؟ معقوله انا اغلط؟ هذول هم جماعه الماراثون الكاظم وشهر التكاثر، يغلطون ويسبون ويقتلون، حتى القبر امي مقبره الغزاليه فلشوها. يعني شنو احنا مسالمين. ايش قد عمرك؟ ايش قد عمرك؟ أني اني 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 أني نعم. أني ايش قد؟